فيلمنا بيبدأ بخناقة بين أودي ونيل، شاب وبنت جيران ساكنين قدام بعض وما بيطقوش يتعاملوا سوا بسبب اختلاف الأذواق بينهم في كل حاجة. نيل بنت رومانسية وهادية ومجتهدة، وأودي شاب طايش مش مهتم بدراسته ودايما بيعصب نيل بسبب الموسيقى بتاعته والدوشة اللي بيشغلها على أعلى صوت. وبيكون حلم نيل إنها تروح جامعة يال، وبيجيلها جواب بمقابلة ليها في الجامعة الأسبوع الجاي، وبتكون مبسوطة إنها تحقق حلمها. وبعدها بتلبس وبتتحرك على مدرستها، وبيكون موجود في عربية صاحبه، وأول ما بيشوفوها بيسرعوا بالعربية وبيمشوا على بركة مية في الشارع وبيغرقوها ويبوظوا شكلها. بس برضه بتروح المدرسة بشكلها المتبهدل وبتتريق عليها المدرسة كلها. وبيفضل أودي بيضايقها في المدرسة لحد ما بيكون عندهم رحلة تعليمية للمتحف، وبيكون نيل وأودي موجودين فيها. وبيتكلم مدرس التاريخ عن تمثال قديم كان إله السحر زمان، مراية في جسمه اسمها المراية الدخانية، وكان من قدرته إنه يغير شكله بمنتهى السهولة. وبيتم تقسيم الطلبة لمجموعات صغيرة، وبيختار المدرس إن أودي يكون مع نيل، وبيفضلوا واقفين قدام إله السحر وبيتخانقوا كالعادة، وبيطلع عليهم دخان من التمثال. وبتخلص الرحلة وكل واحد بيروح البيت بتاعه، وبيجي وقت النوم وبيظهر الدخان تاني من جديد عليهم، وبتتبدل أرواحهم في أجساد بعض. يعني نيل بتبقى في جسم أودي وأودي بيبقى في جسم نيل. وأول ما بيصحوا بيصرخوا ويبصوا لبعض من الشباك ويقولوا لبعض إنهم لازم يتقابلوا فورا. وبتنزل نيل وجواها شخصية أودي ومش عارفة تتعامل مع والدتها وبتاكل غصب عنها لحد ما بتهرب وبتخرج برا البيت. وفي البيت التاني بينزل أودي اللي جواه شخصية نيل، وبيلاقي إن أهله بيفطروا لحمة وبياكل بالعافية غصب عنه علشان يقدر إنه يطلع برا البيت. وبيكون هورس مستنيه علشان يروح المدرسة بعربيته سوا. وكالعادة بتروح نيل ماشي لحد المدرسة، وأول ما بتوصل نيل اللي جواه شخصية أودي للمدرسة بتجري على أودي وبيتخانقوا سوا، وبيحاولوا إنهم يلاقوا حل للي هما فيه. وبيبدأ إنه يعيط قدام المدرسة، وبتحاول نيل إنها تهديه علشان كده شكله هو اللي وحش لأنه باين إن أودي هو اللي بيعيط. وبيحاولوا إنهم يكملوا اليوم، يمكن تاني يوم كل حاجة ترجع لطبيعتها تاني. وبيطلعوا سوا الفصل بتاعهم، وبتبوظ نيل الدنيا لأن بيكون مطلوب منها إنها تتكلم عن أعظم شخصية تاريخية. فبتتكلم نيل عن جينيفر لوبيز لأن بيكون أودي ساعتها هو اللي بيتكلم. وبتفضل نيل تتكلم عن إنجازات جينيفر لحد ما الحصة بتخلص وبيجي وقت البريك. وبتكون بريانة حبيبة أودي رايحة له عشان تتكلم معاه، ولكن أودي بيرفض إنه يتكلم معاها وبيسيبها ويمشي. وبيقابل هورس صاحبه اللي بيقول له إن عندهم تدريب ضروري النهارده وما ينفعش إنه يفوته ولازم يحضره وإلا المدرب ممكن يرفضه من الفريق. وبيضطر أودي إنه يروح التدريب وهو مش فاهم أي حاجة في الرياضة دي، وبيفشل طبعا في كل التدريبات وما بيعرفش حتى إنه يمسك الكورة. وبيهزقوا المدرب على اللي عمله في حياته خلال الأسبوع ده، ولازم يشد حيله علشان مكتشف المواهب هيكونوا موجودين في المباراة دي. وبينتهي اليوم الدراسي وبيرجع كل واحد بيته على أمل إنهم يناموا ويصحوا تكون الدنيا اتظبطت، ولكن بيفضلوا زي ما هم تاني يوم. وبيبقى مطلوب منهم إنهم يعيشوا يوم تاني وهم في أجساد بعض وبيتقابلوا في المدرسة، وبيعرفوا إن مفيش حل للي هم فيه. ولكن نيل بتشوف إن أودي لابس لبس قديم وكلاسيك جدا وإنه ما ينفعش يلبس كده في المدرسة، ولكن أودي بيقول لها إن هو يلبس اللي هو عايزه وإن جسمه أودي هو حر فيه. وبتقرر هي كمان إن هي كمان تلبس اللي هي عايزاه. وبتلبس نيل اللي جواها روح أودي لبس قصير جدا وبتعمل شعرها بطريقة غريبة. فبيروح أودي اللي جوه روح نيل وينهي علاقته ببريانة حبيبته علشان ينتقم. وبتقرر إنها تعمل علاقة مع واحد اسمه نيكي كرد انتقام من أودي، لكنها مش بتقدر إنها تكمل مع نيكي وبتسيبه وتهرب. ولكن بيجي تاني يوم وبيكون نيكي نشر في المدرسة كلها إنه عمل علاقة مع نيل. وبمجرد ما الكلام بيوصل لأودي بيفضل يعيط وإنه كان بيتمنى إن أول مرة تبقى مميزة، لحد ما بيقابل نيل اللي جوه روح أودي وبيسألها إزاي تعملي كده. ولكن نيل بتنكر إن ده حصل بينها وبينه. وبيروحوا هما الاتنين علشان يتخانقوا مع نيكي ويخلوه يعترف إن مفيش حاجة حصلت، وبيضربوه لحد ما بيقول قدام باقي الطلبة إنه ملمسش نيل حتى. وبعدها بيقعدوا سوا يفتكروا اليوم اللي قبل تحولهم لحد ما بيفتكروا إنهم كانوا واقفين قدام إله السحر وإنه ممكن يكون السبب في اللي حصل ده. وبيجروا على المتحف وبيفضلوا يحاولوا بكل شكل إنهم يرجعوا لطبيعتهم تاني، لكنهم بيستسلموا للأمر الواقع إنهم ممكن يكملوا في أجساد بعض لمدة طويلة، وكل واحد بيقرر إنه يساعد التاني. يعني نيل هتساعد أودي في تدريباته ولعب الكورة بما إنه جسمه لسه قوي وقدر يضرب نيكي بسهولة، وفي المقابل أودي هيساعد نيل إنها تذاكر كويس علشان تعدي من مقابلة الجامعة وتنجح فيها. وبتبدأ إنها تعلمه كل حاجة عن الكورة ولعبها وطريقتها. وفي آخر اليوم بيدرس أودي لنيل المواد اللي هتمتحن فيها، وبعدها بترجع نيل بيتها من شباك أوضة أودي، وتاني يوم بترجع له بنفس الطريقة. وبيتفقوا سوا إنهم هيروحوا مع بعض حفلة التخرج ده لو فضلوا بنفس الشكل لحد الحفلة. وبيجي تاني يوم وبتتكلم نيل مع مامتها إنها بقت تقضي وقت مع أودي وطلع شخص كويس وطيب، ولكن مامتها بتقول لها إنه شخص
شخص فاشل زي ما كانت هي بتقول عليه قبل كده، وانه مش فالح في حاجة غير اللعب وما يستحقش انه يتعامل مع بنتها الجميلة لان ملوش طموح واخره هيشتغل مع والده، هو هيفضل طول عمره ملوش لازمة. وبيتضايق اودي لانه بيسمع الكلام ده عن نفسه لكنه في جسم نيل. وبتقوم نيل وهي متعصبة من على الاكل وبتخرج بره البيت، وبيجي الليل وبيكون المفروض ان اودي هيقابل نيل لكنه ما بيلاقيهاش في بيتها، وبيفضل يتمشى لحد ما بيلاقيها بتلعب كورة لوحدها من كتر ما هي متضايقة. وبيحاول اودي ان يخفف عنها العصبية اللي هي فيها لكن بتزعق ليه وبتتكلم بصيغة المذكر عن نفسها انه هيفضل فاشل فعلا وكل اللي بيعمله هو المشاكل. وبترجع هنا للبيت وبتجهز نفسها عشان مقابلة الجامعة بتاعتها تاني يوم، وبتصحى من النوم تجهز نفسها وبتتحرك على جامعة يال وبتبدأ المقابلة، لكنها بتتسأل عن الشعراء اللي هي بتحبهم وما بتعرفش تجاوب لحد ما بتقرر انها تتكلم بكل صراحة عن المغنيين اللي موجودين دلوقتي واللي بيقدموا اغاني راب فيها تجاربهم وحياتهم. وبتتكلم بمنتهى الطلاقة لدرجة انها بتسمع الدكتور اللي قدامها اغاني راب. واول ما اودي اللي في جسم نيل بيخلص المقابلة بيجري على الماتش اللي هتلعب فيه نيل وهي في جسم اودي، وبيكون الفريق خسران بفرق كبير لان اودي قلقان من مقابلة الجامعة ومش مركز في الماتش لحد ما بيشوف نيل قدامه وبتحاول انها تطمنه، تطلع تقعد جنب اهله وبتشجعه معاهم. بيبدأ انه يحسن لعبه وبيساعد فريقه انه يحرز اول نقطة وبيكمل لعب بنفس طريقة نيل، وبيكون هو ده السبب في فوز فريقه في اخر ثانية. وبيقابله مكتشف المواهب وبيقول له انه هيحب يتكلم معاه بخصوص مستقبله وانه مستقبله في الرياضة باهر، وبيتفقوا ان هما يتكلموا قريب. بيبص اودي وراه بيلاقي ان نيل مستنياه وبتطمنه انها عملت اللي تقدر عليه في مقابلة الجامعة، وبيشكرها جدا على مساعدته ليه او ليها لانها نيل في جسم اودي. وبتقول له نيل انها لو اختارت تبقى اي شخص في العالم كانت اختارته هو لانه شخص طيب وطموح عكس ما كانت بتشوفه. وبيظهر التمثال اللي في المتحف وبيخرج منه دخان تاني وبترجع كل روح لجسمها وبيرجعوا طبيعيين من جديد. وبيروح صحاب اودي علشان يحتفلوا بيه وبتجري وراه نيل علشان تكون عايزة تقول له حاجة لكنها بتلاقيه واقف مع بريانا حبيبته وبتفهم انه ما بقاش محتاجها بعد كده وبتسيبه وبترجع بيتها وهي زعلانة. وبترفض تاني يوم انها تقابله وخلت مامتها تقول انها مش عايزة تشوفه تاني ولا هتروح معاه حفلة التخرج. وبيكون في ايد نيل جواب من الجامعة بقبولها وبيجي وقت الحفلة وبيكون مش طايق انه يقف مع حبيبته وبيفضل واقف لوحده على امل ان نيل تحضر الحفلة وبيقدر يشوفها لكنها بتكون قاعدة في بيتها. وبيكون والدها بيحاول يقنعها انها لازم تروح الحفلة كأميرة وبيكون محضر لها فستانها وبيقول لها ان اودي يستاهل فرصة تانية لانه بيحبها. وبتسمع كلام والدها وبتقوم تجهز نفسها. وبيكون في الحفلة فاز بلقب ملك حفلة التخرج وبريانا فازت بملكة الحفلة وبيطلب منهم انهم يرقصوا سوا لوحدهم وبيكون باين عليه انه متضايق لان نيل ما جاتش. وقبل ما تبدأ الرقصة بتيجي نيل الحفلة وبتجذب كل الانتباه ناحيتها وبيروح لها اودي وبيقول لها انها اجمل واحدة في نظره وانه مش محتاج تاج طالما هو معاها، وبيرمي التاج بتاعه وبيخرجوا سوا من الحفلة وبيسيب بريانا وراه لوحدها. وبيقول نيل انه يتمنى يقضي بقى حياته معاها وانه هيفضل معاها حتى بعد سفرها للجامعة. وبتقدم نيل بعد كده على سنة تفرغ علشان تقدر تقضي وقت اكتر مع اودي.